بتقول وك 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 وك. هادي البقرة شو بتقول؟ بتحكي مو مو مو. شو عم يحكي هالحصان؟ بيحكي هي هي هي. يلا سوا نسمع أصوات بابارارا بابا بابا ونميز هالحيوانات بابارارا بابا بابا. شو عم يحكي هالكتكوت؟ بيحكي صو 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 صو. شو عم يحكي هالقطقوط؟ بيحكي نو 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 نو. شو عم يحكي هالخروف؟ بيحكي ماء ماء ماء. شو عم يحكي هذا الكلب؟ بيحكي هو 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 هو. يلا سوا نسمع أصوات بابارارا بابا بابا ونميز هالحيوانات بابارارا بابا بابا. شو عم يحكي هذا الديك؟ بيحكي جو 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 جو. شو عم يحكي هالبطوط؟ بيحكي وك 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 وك. هادي البقرة شو بتقول؟ بتحكي مو مو. شو عم يحكي هالحصان؟ بيحكي هي هي هي. يلا سوا نسمع أصوات بابارارا بابا بابا ونميز هالحيوانات بابارارا بابا بابا. شو عم يحكي هالخروف؟ مرح TV، تعالوا معنا على اليوتيوب، اضغطوا subscribe لتشاهدوا المزيد.